يسعد أوقاتكم أحبابي، أهلا وسهلا فيكم من وين ما كنتوا عم تتابعوني. فيديو اليوم فيديو مميز كتير. ظهرنا نحن والعائلة على الحرج على الصنوبر وقضينا نهار كتير حلو، وحبيت أخدكم معي هيدا النهار. وبما أنه رايحين والعائلة مجتمعة لازم نعمل أكلة حلو وناخدها معنا، فقررت ساوي كيك الشوكولا بالموز، ورح نزلكم الطريقة تابعوها معي. بداية عندي قالب، رح ادهن القالب بزبدة. هذه الوصفة كتير سهلة كتير بسيطة. لما يصير عنا الموز مستوي وما بقى حدا يحب ياكله، بيكون بعده كتير نضيف ومنيح، بس من برا القشرة بتغمق شوي، فبنستغلهم وبنعمل فيهم أكلة حلو. فقررت اليوم أعملكم الكيك على شوكولا وموز. هلأ من بعد ما دهنت القالب بالزبدة رح رش ما يعادل تقريبا 2 معلقة سكر بأسفل القالب، ورح انتقل لتقطيع الموز. بالنسبة لكمية الموز بدنا كمية تغطي كعب القالب. منقطع الموز ترونشات تقريبا سماكة شي سنتي بهذا الشكل، وبنفردهم بأسفل القالب، وبننتقل لتحضير عجينة الكيك. عجينة الكيك كتير مكوناتها بسيطة، ما بنحتاج غير لحبة بيض وحدة. هلأ بتشوفوها وتشوفوا قداش سهلة، وبتمنى عليكم تجربوها، عن جد وصفة كتير طيبة. هلأ من بعد ما فردت الموز وبحط القالب على جنب، وبنتقل لتحضير عجينة الكيك. بداية عندي حبة بيض بدرجة حرارة الغرفة، رح أضيف عليها ملعقة فانيليا، ورح أضيف كوب سكر. وعطول بس بدنا نعمل كيك بنستعمل نفس الكوب بكل المقادير. بداية رح أخلط السكر مع البيض وارجع اضربهم بالخلاط. ما كنت رح اضرب بالخلاط لحتى ما ازعجكم بالصوت، بس رجعت عملت ميوت وعملت ريكورد. هلأ رح نضرب الخليط لحتى يصير لونه مائل للأبيض مثل ما شايفين. بهاي المرحلة بضيف عليهم نصف كوب زيت نباتي وكوب حليب سائل. في حال مش متوفر الحليب السائل ما في مشكل، بنعمل كوب ماء وبنحط عليه 2 معلقة حليب بودرة ونحصل على نفس النتيجة. هلا ضربت السوائل مع بعض، رح بلش ضيف المواد الجافة. ضفت 2 معلقة كاكاو، اكيد رح ننخلهم. عطول المواد الجافة بالكيك لازم تنخل لحتى نحصل على كيك هش وطري. رح اخلط الكاكاو كتير منيح، وبعدها بضيف الطحين. هون اخد معي الكيك كوب ونصف طحين. هلأ منضيف نحنا بداية كوب واحد وبنشوف القوام، لأنه الطحين بيختلف من مكان لمكان ومن نوعية لنوعية. ضفت ملعقة بيكنج باودر مليانة، ملعقة صغيرة بس مليانة. راح اخلطهم مع بعضهم وضيفهم فوق قالب الكيك. رح افردها على كل القالب بالتساوي، وانا محمي الفرن على درجة حرارة 180. صار لي مولع الفرن لمدة ربع ساعة. بياخد معي بين 40 و 45 دقيقة حسب الفرن اللي عنا.
وهلأ هون صار جاهز، طلع من الفرن بعد 45 دقيقة. رح ضيف على وجهه صوص شوكولا. صوص شوكولا اللي أنا استعملته أو الجناج هي عبارة عن ملعقتين كبار نيوتيلا، وضفت عليهم 4 ملاعق كريم الحلويات، كريمة الخفق. في حال مش متوفر الكريمة فينا نضيف 4 ملاعق حليب سائل. وإذا مش متوفر المكونين كمان فينا نعمل جناج أو صوص كتير سهلة، عبارة عن كوب زيت، كوب حليب بودرة، كوب كاكاو، وكوب سكر حبيبات، بيكونوا بنفس الكوب بنفس المعيار، وبنضربهم بالخلاط وبنحصل على خليط شوكولا أو صوص شوكولا كتير مميز. هلا انا حطيت على الكيك الشوكة وعملت هيك فتحات لحتى تشرب الصوص. وعندي هون الصوص سخن والكيك سخن لحتى يتشرب الصوص. هلا بفرد الجناج على وجه الكيك وبنتقل للتزيين. التزيين اختياري، أنا حطيت قطع من الموز وحطيت رشة كاجو مجروش. فيكن تحطوا جوز الهند، فستق حلبي، فيكن ما تحطوا شي، هيدا موضوع التزيين اختياري. وهيك صارت جاهزة الكيك عنا. رح ناخد الكيك ونروح لنلتقي بالعائلة، وتابعوني وشوفوا كيف كان نهارنا. اسمع سوما اسمعي لين، قل لهم حطوا لايك، قل لهم حطوا لايك، حطوا لايك سوما، قل لهم لايك. برافو حطوا لايك. وبنص القعدة كان بلشت تسقع الدنيا، ولعنا نار. جو النار كتير حلو بالطبيعة، بس كان عجقة كتير ومش قادرة اوصلكن الصوت، صوتها كتير حلو، فاضطريت اعمل ميوت للفيديو. وهلأ عم نجهز الغدا. لما نكون ظاهرين على البرية كل حدا بيحضر شي ببيته وبناخدهم معنا. ناس حضرت كبسة، ناس حضرت سلطة، حمص بطحينة، كباب، بيتزا، معجنات. هون سلفتي كانت عم تسوي السلطة، كنت عم قلها رح ننزل فيديو تحدي بين الأكل السوري والأكل اللبناني، قريبا رح ينزل على القناة، وتعطوني رأيكم أي أكل حبيته أكتر أو أي طريقة. هون عم نسكب الكبسة، يعني أكلات بسيطة وبتنحمل على الطبيعة. هون عنا البيتزا سويتن اخته لجوزي، الحمص بطحينة، ويسلموا ايدين كل اللي شارك بتحضير الاكل. كان اكل كتير طيب وكانت القعدة كتير حلوة، واجواء الجامعة عن جد هيك بتعطي حياة وبتعطي رياحة. هوني فول بكزبرة وثوم. كنت منزلة أنا طريقتهم على الشانل، اللي ما شافها يروح يشوفها، وصفة كتير طيبة وهي تعتبر مقبلات.
وهيك جهزنا الغدا. وهيدي الصوص قبال الكبسة، صوص كتير طيبة، صوص بندورة مع توم وبهار أبيض، وبتحطوا الإضافات اللي انتو بتحبوها. وهيك كانت سفرتنا جاهزة، وقعدنا كلنا أكلنا، وكان الأكل كتير طيب والجمعة كتير حلوة. طب صغير ما عنديش مشكلة. يلا سومة، يلا يا سومي. هاي شوشو أنا بعرف سريع شو وعلى هالفحمات الحلوين ما بتزبط بلا ركوة قهوة على الفحم. عملنا ركوة قهوة ورا الغدا. وقولولي بالكومنتات شربانين القهوة على الفحم ضايقينا. إذا مش ضايقينا بنصحكم تجربوها، نكهتها بتكون غير. بعد الغدا ركوة قهوة بريق شاي بتكون نكهتهم مميزة. وجنب القهوة لازم يكون في حلو. والحلو كان الكيك اللي أنا سويته. كلهم حبوا الكيك وكلهم طلبوا الطريقة، بس أنا ما أعطيتهم الطريقة، قلت لهم فوتوا حضروا الفيديو وشوفوا الطريقة وتعلموها. كانت طريقة كتير ناجحة. بتمنى عليكم تجربوها وتعطوني رأيكم. وسهلة وسريعة، يعني ما أخدت معي تحضيرها، ما أخد 10 دقايق، وبالفرن أخدت شوية وقت على بال ما جهزنا حالنا كانت جاهزة وأخدناها معنا. وهيك بيكون خلص نهارنا أحبابي. إن شاء الله تكونوا انبسطتوا واستمتعتوا برفقتنا. وإذا حبيتوا الفيديو ما تنسوني بلايك وشير وسبسكرايب، وإلى اللقاء بفيديو جديد.